إنا لله وإنا إليه راجعون. تخيل معايا كده الموضوع بقى مرعب، موت الشباب، موت الفجأة. تخيل تبقى راكب عربيتك وماشي وتتفاجئ بملك الموت، بس للأسف تبقى مشغل أغاني أو بترقص أو بتلعب أو بتشرب سجاير. فعلا الموضوع بقى يخوف. موت الفجأة ده من علامات الساعة. دي رسالة لينا كلنا وأنا أولكم، ان الانسان لازم يراجع نفسه، الانسان لازم يستعد. موت الشباب بقى اكتر من موت الناس الكبيره بكتير، لان دي علامه من علامات الساعه، ولازم انا وانت كلنا نعمل حسابها. لازم نتعظ من اللي احنا بنشوفه. خلاص القلب قسي زي ما ربنا قال: ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجاره او اشد قسوه. بس هيفضل قاسي لحد امتى؟ مستني ايه تاني؟ فيا جماعه يا ريت لله وبالله ان الموقف ده والمشهد ده يخليك ترجع لربنا. لو انت ما بتصليش راجع حسابك مع الصلاه. لو انت عقل ابوك وامك ومزعلهم راجع حسابك معاهم. لو انت ظالم مراتك راجع حسابك معاها وارجع صالحها. لو انت تعرف واحده في الحرام او تعرفي واحد في الحرام، يا جماعه ما فيش حاجه اسمها اصحاب، ما فيش حاجه اسمها بحبه، ما فيش حاجه اسمها بحبها. ربنا لما تقف بين ايديه كل دي مش اعذار، بل الانسان على نفسه بصيره ولو القى معاذيره. اعذارك مش هتنفعك عند ربنا، وهو مش هينفعك وهي مش هتنفعك. فاحنا محتاجين بسبب الفيديو ده نراجع حساباتنا مع ربنا سبحانه وتعالى. بيعلمنا وقال: انما الاعمال بالخواتيم. اسال الله ان يرحمهم، اسال الله ان يجعلهم من اهل الجنه. كل واحد واكل حق اخواته شاف الفيديو ده. مش كفايه؟ نهايتك انت اللي بتكتبها وانت اللي بتختارها، لان الدين علمنا: من عاش على شيء مات عليه، ومن مات على شيء بعث عليه. لازم تفكر في مستقبلك. انت هنا في الدنيا هتموت وهتقابل ربنا، بس هتقابله على ايه؟ كل واحده بتكلم واحد بالليل بعد ما اهلها يناموا وتبعت له صورها. مش كفايه؟ كل واحد بيكلم واحده بعد ما جوزها ينام. مش كفايه؟ كل واحد ساب صلاته ومكبر دماغه. مش كفايه؟ كل واحد لسه بيشتري بفلوسه اللي بيدفع فيها مخدرات. مش كفايه؟ كل واحده عماله ترقص على التيك توك وتفتح بث مباشر وتعمل الروتين اليومي. مش كفايه؟ والله ملك الموت مش هيستنى لما تتوب ولا هيستأذنك. هيجي لك فجأة كده زي ما جه للشباب دول، وفجأة تلاقي نفسك روحك بتطلع، لا قادر ترجع ولا قادر تتوب ولا قادر تقول حتى يا رب دقيقة واحدة أتوب وأموت. مش هتلحق. بالله عليك لو ما بتصليش صلي، لو بتكلمها سيبها، لو بتكلميه سيبيه، لو لسه بتعمل حاجه تغضب ربنا ابعد عنها. اللي قافل الباب عليهم من موقع اباحي الموقع يا اخي حرام. ملك الموت لو نزل والله ما هيرجع. كفايه. عايزين نقول لنفسنا كفايه ونرجع لربنا. الموت مش هيستنى استقامتك. فيا ريت تبقى سبب ان الفيديو ده يوصل لغيرك. جزاكم الله خيرا. سلام.